السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية اللهم صل على سيدنا محمد، أشهد أن لا إله إلا الله يا برحمتك الله، أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. طبعا صورت بعد ما طلعت الحمام، الحمام بلشت تيجي، وهي الكوم غاد، شايفين الثقل لهون عمي. هي الكوم كله، هي الكوم كله، شايفين؟ هسه بتبلش تقطع الحمامات. شايفين الصح؟ هيك تعال لف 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 لف، ايوه هذا الصح، هيك صار الشغل النظيف معنا بس. احلى تحية لاحلى شباب. طبعا يا اخوان شوفوا اخر فيديو نزلنا، صورنا لكم كل الحمامات. طبعا الفيديو قبل تقريبا شهر، ايوه جيبيهم، الفيديو قبل شهر بس انا نزلته هسه بين ما خلصته، سويته كله كامل وقصيت منه شغلات وجمعت منه شغلات، عشان هيك هذول الحمامات اللي خلطوا الأربعة أول ما خلطوا بولاد ما شاء الله. يمكن أنزل الفيديو هذا هيك ما أسويش عليه إشي. طبعا بتشوفوا الربط، إحنا بنضلنا هون رابطين كثير، بس أنا صار لي زمان ما صورت. هاي فيها الطباشيري تاع كل مرة، هذا الطباشيري فيها طباشيري مش عارف هو أزرق هو أبيض هو أسود. بيضلوا معنا رابط وبطلع قبل ما نمسك على الحمام، يعني شايفين طلع. شايفين هاي في حمام لسه لنا فوق قاعدة بتيجي، تقريبا من دز 50 وحدة يا اخوان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وحمامنا لسه محملة، طبعا فيها حمام. وسلم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه قاما محمود الذي وعدته. طبعا يا اخوان الشباب اللي بظلها تحكي لي حمام ومش حمام، انا يا اخوان ما بربيش حمام ولا عمري ربيت طير حمام اصلا. انا بربي بس دجاج اسباني وعصافير وببغاوات. فاللي بظل يحكي لي عندك حمام ومش عندك حمام، انا ما عنديش ولا اي نوع طير، انا بس بطلع بصور. هاي شايفين، بس بصور الحمام، حمام بطلع بصورها انا بس. اما اني اللهم صل على سيدنا محمد ربي حمام، لا. هاي الحمام شايفين، هاي في ثقل كمان تحت عند اخواننا وحبايبنا. طبعا هيك منطقتنا طلعوا ما شاء الله قديش كاشفة، طلعوا لما عتم. شايفين غاد صار ابراج السادس، فندق الرويال، جبل القلعة، جبل عمان. هيك صار كمان الهاشمي الشمالي وطبربور والقصور الملكية، وايش كمان وبس. يعني طلعوا منطقة كاشفة ما شاء الله كثير. مين بيعرف احنا وين؟ اللي بيعرف احنا وين هو نور العين. وهي وسط البلد، شايفين هاي ساحة الباص السريع. هسه بتشوفوا الرابط الصح. طبعا اللي بيظلوا يسألني انت ليش بتصور من فوق؟ من فوق اوضح يا اخوان واحسن. يعني لو كان معنا اشي، لو بدنا نصيد اشي من فوق احسن، احسن من تحت بكثير. لما ننزل تحت هسه بوريكم. طبعا هاي الحمام هاي شايفينها، وهاي سطحنا تحت، هاي مولعين نار وحطب وانسى نار. هاي المعلم عامر. يعني جو احلى، احلى من هيك ما بتلاقي، مستحيل تلاقي. فيها يهودي ازرق، انا لحد الان شايف فيها يهودي ازرق، والله العليم الطبشيري طلع. وفيها بني كمان اسود. لفي ايوه عشان اشوف هيك ايش فيها كمان. هسه ببين معي ايش فيها. لا طباشيري موجود فيها، طباشيري ونوري ازرق لبني. هيا بلشت تلف، هاي هاي هاي. نفسي اعرف ليش هيك. شفتوا الكاميرا كيف بتسوي؟ تقول بالعمدن او دقارة. ايوه هيك، هاي الصح، هذا الشغل النظيف. هاي. طيب ها هيك خليها ايش تربط. طبعا رجعنا شدينا على الحمام لانه لسه بدري، بدري لسه، صحيح اذن المغرب بس لسه بدري، بدري جدا، عامية جدا. هاي فيها 4 كاين. في أي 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 الأربعة يا إخوان نوريات، ومنهم طباشيري أحمر غيره. طبعا يا إخوان أيوة أنا طولت عبين ما صورت، عبين ما عتمت شوي. هيا هاي شايفين صار فيها البني، صار زي البولاد. هاي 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 شايفين 3D، شايفين؟ أيوة يطلع يا إخوان لأنه شغلنا شوي. هاي الحمام بلشت تبرم تحت، شايفين؟ هيا حطت قالب واحد، حطت قالب واحد. شفتوا كيف المحط؟ طبعا وتأخرنا عليكم شوي لما صورنا، والله يعطيكم العافية.